ريري رجعت وبنفس النكهة. يلي عطر حود على أسفة وبعتذر لكم وحقكم عليا عشان أنا متكبرة مغرورة، والناس اللي تعرفني في الحقيقة عارفة قد إيه أنا طيبة، ضميري صاحي جدا جدا، وهي دي مشكلتي. وأنا وحشة، أنا اكتشفت إن في ناس كتير قوي تعرفنا بس ما تعرفناش. أنا مش عارف، أنا ضد بنت، أنا مش أنا. ياه لا يا حبيبتي ما تقوليش على نفسك كده، لا ده انتي عسولة، ده احنا بنموت فيكي، حضورك والاكستنشن والقصة وكله. لا ولو شك في الحب يا ريري خش بنفسك يا حبيبتي وشوفي على هاشتاج ريهام سعيد، هتلاقي الحب كله. يا بطني. طب شهواني شغلي لهم بقى فقرة توك شوزنا على ما اجيب اللي في بطني.